السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم تصميم جديد لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي، سهلة وبسيطة لكن جميلة في نفس الوقت. أتمنى يا رب إن هي تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بنستخدم لمفرشنا النهاردة أو تصميمنا النهاردة أكتر من لون. بقرة منهم بتشغليها عبارة عن صفوف، البطانية كلها بتكون عبارة عن صفوف أو أسطر. بعتبر مثلا دوت كده سطر، ده الصف الأول عندي، وفي سطر تاني وتالت ورابع وهكذا، وبشبك في النهاية الصفوف دي أو السطور دي مع بعضها. طيب بنستخدم ايه من الالوان؟ بستخدم درجات مختلفة من الالوان مع لون واحد بس بتشبكي بيه المفرش او البطانية كلها، وليكن الاسود او الابيض، يعني هما بيكونوا هما اللونين الاكثر استخداما في تشبيك المفارش. طيب ممكن نستخدم ايه؟ ممكن نستخدم صف او مرحلة من المراحل بالخيوط الشانجا، والصف التاني بيكون بخيوط سادة، وهكذا. بالنسبة طبعا للصفوف اللي هي بالخيوط الشانجا هتخليها بدرجة واحدة، اما الصفوف اللي بتكون بالوان ثابته اللي هي مش شانجا ملونه ممكن تغيري فيها، يعني ممكن كل صف يكون بلون، مع طبعا الصفوف اللي هتكون بلون واحد من الشانجا، مع تركيب اللون الاسود او الابيض في تشبيك الوحدات بتدينا يعني نتيجة مبهرة وجميلة جدا ومميزة. وعايزة اقول لكم ان هو سهل جدا وبسيط في نفس الوقت. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل بخيط صوف سميك شوية مع ابرة رقم 5 مليمتر، وممكن نفس الخيط نبتدي نشتغل فيه من رقم 4. في البداية ببتدي أعمل مجموعة سلاسل. هبتدي الصفوف عندي على شكلين. مرة هبتديها ب22 سلسلة، وبعتبر نفسي طبعا ابتديت من الجزء الكبير، وبعد كده ببتدي أعمل تناقص في الغرز، وارجع تاني أعمل تزايد، وارجع تناقص تزايد، وهكذا. المجموعة دي كده هعتبر نفسي، احنا طبعا بنبتدي لو هنبتدي زي المجموعة دي ببتديها بزيادة اللي هي بتكون ب22 غرزة سلسلة، بسيب منهم سلسلة واشتغل 22 غرزة حشو، وبعد كده ببتدي اعمل تناقص، وهنشوف ازاي دلوقتي التزايد، وهنشوف كمان التناقص في وحدتنا النهاردة. ارجع اعمل تزايد وارجع تناقص، تزايد تناقص تزايد تناقص، لان الوحده اللي في المنتصف دي بيكون عندي منها كتير طبعا لغايه ما اوصل لنهايه المفرش. بتكون دي بدايه الصف، وبيكون ده نهايه الصف. اما الصف اللي هنشتغله مع بعض دلوقتي هيكون بقى مختلف، هيكون عندي البدايه من عند ايه؟ الثلاث غرز حشو. تمام، يعني برتفع 4 سلاسل، بسيب منهم واحده وابتدي اشتغل 3 غرز حشو، بعد كده ارتفع سلسله واعمل تزايد لغايه ما بوصل ل 22 غرزه حشو، وارجع اعمل تناقص لغايه ما اوصل ل3 تاني، وهكذا. تزايد تناقص تزايد تناقص، في النهايه خالص بنوصل للعدد معانا ل3 غرز حشو. يبقى زي ما قلت لكم جزئيه، يعني صف بنشتغله بدايته 22 ونهايته 22، اما الصف التاني فبيكون بدايته 3 ونهايته كام يا بنات؟ 3. يعني زي ما انا ببتدي بصغير بنهي الجزئية بتاعتي بصغير، وارجع 3 نوصل ل 22، ارجع تاني اعمل تناقص لغاية ما اوصل لل3. هنشوف دلوقتي في الشرح، اكيد هتفهموا مع الشرح اكتر من النظري. بسم الله. في البداية انا هكون عكس القطعة دي، بس بعد ما اخلص القطعة اللي هنشتغلها هوريكم بردك دي بنشتغلها ازاي. هسيب مسافة من الخيط، بسم الله الرحمن الرحيم، والف الخيط حلقة على الهواء زي ما احنا شايفين. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية هبتدي ارتفاع 4 سلاسل، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها، بسم الله. 1 2 3 4. ال4 سلاسل هسيب منهم السلسلة رقم 1 واروح للسلسلة رقم 2، هدخل معايا حلقة على الابرة، وبدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط وبخرج منه. يبقى كده عندي اول غرزة 1 2 3. كده كونت السطر الاول معايا يا بنات. لو محتاجين تشتغلوا على السطر الاول مرة، وفي السطر اللي هو في المنتصف كمان يعني سطر بثبات، والسطر الاخير سطر ثبات، مفيش مشكلة. لكن انا هبتدي مباشرة بقى اعمل التزايد بتاعي. هرتفع سلسلة وهلف شغل الناحية التانية، لكن زي ما قلت لكم لو حابين الجزئية دي اطول شوية، السطر رقم 2 هتشتغلوه ثبات، السطر اللي هو الاخير هتشتغلوه ثبات بنفس العدد 3 غرزة حشو، السطر اللي في المنتصف اول ما توصلي لرقم 22 21 عفوا غرزة حشو، في المرحلة دي بتبتدي تشتغلي السطر اللي بعده، هو هيكون السطر رقم 10 تقريبا.
السطر اللي بعده هتشتغليه ثبات ب21 غرزة حشو زي ما هو، وبعد كده بتبتدي تعملي تناقص. تمام. ببتدي بقى اول غرزة هشتغل فيها مرتين انكريز، واخر غرزة هشتغل فيها انكريز يعني تزايد، والغرزة اللي في المنتصف هتكون غرزة واحدة بس. واحد، كمان مرة في نفس الفراغ، اتنين، الغرزة اللي بعدها غرزة واحدة، الغرزة الأخيرة غرزتين، واحد، كمان مرة، اتنين. كده بقى معايا 5 بدل ما انا كان معايا 3. ارتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. اول واحدة انكريز تزايد، اخر واحدة تزايد، والتلاتة اللي في المنتصف 3 بس فوق كل واحدة منهم واحدة بس. اول فراغ، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ، اتنين، واحد، اتنين، 3 فوق كل من غرزة منهم غرزة واحدة بس. انا بشتغل التزايد في اول فراغ واخر فراغ بس يا بنات، اما الفراغات اللي في المنتصف بتكون كل غرزة فوقيها غرزة واحدة بس. وصلنا لاخر غرزة جاية بكيرف مايل، ما تنسوش رقمها لان هي ما بتكونش واضحة قوي قدام، بس طبعا هتفرق معانا في العدد. كده 2 حشو، اصبح معايا كام؟ 7 غرزة حشو. ارتفع سلسلة، اول غرزة فيها تزايد، واخر غرزة انجليز تزايد، والغرزة اللي في المنتصف بتكون غرزة واحدة بس. كده 2 في نفس الفراغ، بعدين 1، 2، 3، 4، 5 في المنتصف ويوم 5، واخر غرزة زي ما احنا شايفينها كيرفها مايل كده، بشغل فيها مرتين، 1، 2، كده 3، 5، 7، 9 سلسلة. السطر اللي جاي بيزيد 2 يبقوا 13. كده 1، وفي تاني في نفس الفراغ هو كمان 2. بعد كده 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7 بشغل فيهم 7 بس. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7 انكريس في اخر غرزة يعني تزايد، يعني بشغل فوق الفراغ مرتين، 1 وكمان مرة في نفس الفراغ 2. كده احنا معانا كام؟ 13 غرزة حشو. اعتقد احنا كده 3، 5، 7، 9، 11 عفوا، 13 هيكون السطر اللي جاي. بفضل بقى اعمل تزايد تزايد تزايد، بشتغل في اول غرزة تزايد وفي اخر غرزة تزايد لغاية ما بوصل يكون معايا 21 غرزة حشو. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل ل 21 غرزة حشو وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص وصلت للسطر اللي احنا بنشتغل فيه 21 غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. احنا كده اشتغلنا 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. دول كده 10 سطور. زي ما قلت لكم لو بقى السطر اللي جاي لو حابين القطعة تكون اطول شوية، السطر اللي جاي هنشتغله ثبات ب 21 غرزة حشو زي ما احنا، وارجع ابتدي اعمل تناقص زي ما انا هعمل. لكن انا ما عملتش بصراحة المرحلة او الخطوة اللي بحكي لكم عليها دي. انا اشتغلت على طول هنا من بداية القطعة دي كانت 22 سلسلة، سبت سلسلة واشتغلت 21 غرزة حشو، ورجعت بديت اعمل تناقص لغاية ما وصلت ل 3 غرز حشو. السطر اشتغلته كمان 3 غرز حشو اللي بعده ثبات، وبعد كده ابتديت اعمل تزايد، وبعد كده مباشرة لما وصلت 21 غرزة حشو ابتديت اعمل تناقص زي ما هنعمل دلوقتي، ووصلت للسطر رقم المهم ان عامة اللي بيكون عندي فيه 3 غرز حشو. السطر اللي بعده في بداية الجزء دوت اشتغلت 3 غرز حشو بردك ثابتين، ورجعت عملت تزايد تاني لغاية ما وصلت ل 21 غرزة حشو. احنا ابتدينا طبعا ب3 غرز حشو. ليه؟ لاني محتاجة اكون في المكان ده. تمام يا بنات بالشكل ده، لان عندي جزء هيكون بيبتدي ب 22 سلسلة وجزء هيبتدي ب4 سلاسل. جزء بيكون 21 غرزة حشو وجزء بيكون 3 غرز حشو وهكذا. تمام يا بنات. وزي ما ببتدي الجزء بغرز 21 بختمه ب21 غرزة. السطر اللي ببتدي فيه ب3 بردك بختم المرحلة بتاعتي ب3 غرز حشو. ابتدي نعمل تناقص في المرحلة دي، سلسلة والف شغل الناحية التانية. وبعمل التناقص ازاي؟ اول غرزتين بشغلهم مع بعض ديكريس، واخر غرزتين بشغلهم مع بعض، وبقية الغرز بشغل فوق كل غرزة غرزة واحدة بس. انا معايا حلقة، بدخل اول فراغ اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة على الابرة، ادخل تاني فراغ اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة على الابرة. اصبح معايا الحلقة الاساسية
والحلقتين بتوع الغرزتين اللي هما ايه الاولى والتانية هلف الخيط واخرج من التلاتة مع بعض. كده احنا شغلنا الاتنين الاولانيين زي ما احنا شايفين مع بعض في حلقة واحدة من فوق. هبتدي بعد كده اشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 واخر غرزتين بشغلهم مع بعض. معايا حلقة بدخل اول فراغ اسحب الخيط واخرج واخليه على الابرة، ادخل تاني في اخر فراغ اسحب الخيط واخرج واخليه على الابرة. معايا كده 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة. برتفع سلسلة بلف شغل الناحية التانية، برجع اكرر تكريس اول غرزتين فيهم تناقص واخر غرزتين فيهم تناقص وبقية الغرز اللي في المنتصف فوقيها غرزة واحدة بس. بكرر دوت لغاية ما بوصل يكون معايا 3 غرز حشو. هدخل فوق اول فراغ اسحب الخيط واخرج، ادخل تاني فراغ اسحب الخيط واخرج، والثلاث حلقات بيكونوا معايا على الابرة الف الخيط واخرج منهم مع بعض ايه واخليهم كلهم بحلقة واحدة من فوق. غرز المنتصف كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 والاتنين اللي في الاخر بيكونوا مع بعض. بدخل اسحب الخيط واخرج في الغرزة دي وادخل اسحب الخيط واخرج من الغرزة الاخيرة. يكون معاكي 3 حلقات على الابرة الاساسية والحلقتين بتوع الغرزتين بلف الخيط واسحب منهم هما التلاتة. سلسلة ارتفاع والف شغل الناحية التانية وبفضل اكرر بقى اول غرزتين بشغلهم مع بعض، اخر غرزتين مع بعض. الغرز اللي في المنتصف بتكون كل غرزة فوقيها غرزة واحدة بس لغاية ما ارجع تاني يكون معايا 3 غرز حشو. هكمل لغاية ما اوصل ل3 غرز حشو وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وانا هنا في اخر سطر ببتدي اعمل فيه تناقص. بصوا يا بنات خلاص الوحدات بتبتدي خلاص تتشابك مع بعضها وتكون الاماكن يعني مظبوطة بنفس الاعداد زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي ببتدي اعمل لسه فيه تناقص سلسلة بلف شغل الناحية التانية. هنا عندي 1 2 3 4 5 هيكونوا 3 فوق لاني بشغل اول 2 مع بعض واخر 2 مع بعض وغرزة بتكون في المنتصف بشغلها لوحدها. 1 2 مع بعض معايا 3 حلقات الف الخيط واخرج منهم. الغرزة اللي جاية غرزة واحدة بس. الغرزتين اللي جايين 1 2 مع بعض بقوا عندي 3 غرز حشو. هرتفع بقى سلسلة وهشتغل 1 2 3 حشو. ليه؟ لاني انا هنا دلوقتي ببتدي ايه مرحلة جديدة واكرر بقى اللي احنا اشتغلناه مع بعض يا بنات. انا عشان ابقى في نفس المستوى اللي انا هنا ده فيه كان لازم بشتغل غرزة سطر ثبات بنفس العدد 3 غرزة حشو بالشكل ده. اشتغلنا الشتوية اللي فاتت اشتغلنا موديل قريب من ده بس كنت بشغل كل قطعة لوحدها وبعد كده ببتدي اشبك الوحدات كلها ببعضها. الموديل ده حسيته هيكون افضل لانك بتشغلي الصف كله كامل على بعضه وبعد كده بتبتدي تشبكي الصفوف بعد ايه ما بتخلصي طبعا كل صف ايه على ارتفاع البطانية بالكامل او المفرش بالكامل. طيب هبتدي بقى السطر اللي جاي اكرر اللي احنا عملناه. احنا طبعا ابتدينا مع بعض ب3 حشو بشتغل سلسلة والف شغل الناحية التانية بشتغل انكريز في اول فراغ انكريز في اخر فراغ يعني تزايد تزايد وغرزة واحدة بتكون فوق الغرزة اللي في المنتصف كده 1 وكمان مرة في نفس الفراغ 2 ارجع واحدة بس في المنتصف واخر غرزة بشغل فوقيها تزايد 1 وكمان مرة في نفس الفراغ 2 رجعت تاني اصبح معايا 5. السطر اللي جاي هرتفع سلسلة 2 في اول فراغ و2 في اخر فراغ وعندي اللي في المنتصف هيكونوا كده 1 2 3 4 5 هيكون عندي 3 في المنتصف بشتغل فوقيهم 3. بكرر بنفس الطريقة ان انا بفضل اعمل تزايد على اول غرزتين وتزايد على اخر غرزتين والغرز اللي في المنتصف بشتغلها زي ما هي نفس اللي احنا اشتغلناه هنا بفضل اكرره لغاية ما بوصل بقى لنهاية المرحلة اللي احنا هنكون فيها دي. ارجع تاني ان انا بعد ما بوصل ل21 غرزة
هبتدي بعد كده اعمل تناقص ديكريس لغايه ما اوصل ل3 غرز حشو. هكمل انا بقى المرحله دي زي ما شرحنا دي مع بعض بالظبط، وارجع لكم نشوف طريقه التشبيك مع بعض ايه. اما بالنسبه للجزئيه دي فهي زي ما انتوا شرحتها معاكم يا بنات في البدايه، مش محتاجين نشتغلها مع بعض. ليه؟ لان هي كل الحكايه بس ان هوريكم بس ايه حتى في لون تاني مختلف. ببتديها بايه؟ بعقدة بداية، وبشتغل بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. كده العدد اللي بشتغل عليه. 22 دي غرزة الارتفاع يا بنات. هسيب اول سلسلة وبروح اشتغل على تاني سلسلة، وافضل اشتغل بقى حشو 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 لغاية ما احنا زي ما احنا شايفين بيكون دي بدايتي للمرحلة التانية. يعني المرحلة الأولى اللي شغلناها مع بعض هتبتدي ب3 وتختمي المرحلة كلها بعد ما تفضلي تعملي الشكل ده أكتر من مرة هتختمي ب3 برضه. أما المرحلة التانية بتبتدي ب22 وبتختمي ب21 غرزة حشو. بقول 22 لأن 22 سلسلة بنسيب منهم واحدة وبنشتغل على 21 غرزة حشو. يعني السطر الأول هيكون 21 غرزة حشو، والسطر الأخير في المرحلة خالص بعد ما بتبتدي بقى تشتغلي بالشكل ده. احنا هنا وصلت طبعا عملت ايه بعد ما اشتغلت 21 غرزة حشو. ابتديت اعمل تناقص، يعني كأني بكرر الجزئية اللي هنا دي يا بنات اللي احنا اشتغلناها مع بعض. اعمل تناقص لغاية ما وصلت ل3 غرزة حشو. وصلت ل3 غرزة حشو، السطر اللي بعده 3 غرزة حشو ثبات، وبعد كده ابتدي اعمل تزايد زي الجزئية الاولانية دي. بعد كده تناقص تزايد تناقص تزايد، في النهاية خالص تختمي المرحلة بتاعتك ب21 غرزة حشو. هكمل بقى انا المرحلة اللي جاية وارجع لكم نشوف طريقة التشبيك مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده اشتغلت مرحلة كمان زي اللي احنا اشتغلناها مع بعض بالظبط. بنفس الطريقة بفضل اشتغل مرحلة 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 لغاية ما بوصل لطول المفرش او ارتفاع المفرش بالكامل، وفي النهاية ببتدي اشبك. يبقى زي ما اتفقنا مع بعض، في مرحلة هتبتديها ب3 غرز حشو، مرحلة تانية هتبتديها ب21 غرزة حشو وتختميها ب21 غرزة حشو. اللي بتبتديها ب3 بردك بتختميها ب3. طريقة التشبيك بتكون باستخدام غرزة الحشو، بتكون على وش الشغل. بنجيب الوحدات اللي بنبتدي نشبكها، وليكن من البداية هنا بنجيب بقى الوحدات بالشكل ده من الجانبين، وخيط بيكون اي لون بقى انت حابة تشبكي بيه وتخليه هو اساس في واجهة المفرش. ابتدي اقفل عقدة بداية معايا كده حلقة على الابرة، بشوف اول غرزة عندي هنا فين واول غرزة عندي هنا فين. بدخل في اول غرزة بالجنب اهي، وهدخل هنا برضك في اول غرزة عندي بالجنب، هسحب الخيط وهخرج منهم هما الاتنين معايا كده حلقتين على الابرة. بلف الخيط وبخرج منهم كده، بكون شغلت غرزة حشو على طول على الطاير بدون ارتفاع. الغرزة التانية بدخل تحتها من الجهة دي واروح للسطر بردك اللي وراها على طول في الجهة التانية، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو، وبفضل امشي على كل غرزة بدخل في الغرزة من الجانب كده، والغرزة اللي خلفها على طول اسحب الخيط واخرج من تحتهم الاتنين واعمل غرزة حشو. بفضل شغالة كده لغاية ما بوصل لفين يا بنات؟ لغاية ما بوصل بقى ايه؟ لاخر الصف او اخر الخط اللي انا بشغله. زي ما احنا شايفين بالشكل ده على طول، مفيش بيكون بقى ايه عندي اي مشكلة. انا طبعا بشتغل بسرعة، لكن انتوا وانتوا بتشتغلوا هتاخدوا بالكم من الاماكن اللي بتشتغلوا فيها. بدخل كل غرزة باخدها مع اختها زي ما احنا شايفين بالشكل ده. حابين تشبكوا بدبابيس وتشبكوا بعد كده بقى بالابرة الكروشيه مفيش اي مشكلة. حابين تركبوا ماركر او تعملوها سراجة بالخيط والابرة وبعد كده تفكوا الخيط والابرة بردك مفيش مشاكل. المهم ان انت تحددي بس مكان الغرزة دي خلف الغرزة اللي وراها ايه على طول. وبتفضلي تشغلي بالشكل ده كل غرزتين مع بعض بغرزة حشو لغاية ما بتوصلي ايه للنهاية. طيب بالشكل ده
بيكون ده طبعا الشكل النهائي معايا بعد التشبيك اهو. الجزء اللي هو بغرز الحشو بيكون شكل بارز زي ما احنا شايفينه يا بنات. ده كده بيكون وش الشغل، وعندي خلف الشغل طبعا بيكون بالشكل ده. لكن احنا طبعا كل اللي يهمنا هو وش الشغل. ان هتكملوا بقى انتوا مع نفسكم بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بفضل ماشية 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 كده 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 كده، وارجع تاني للاتجاه دوت لغاية ما بوصل لاخر غرزة عندي هنا في ما بين الوحدات، اللي هو طبعا الصف الاول والصف التاني. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، فكرة اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، واتمنى كمان ان هي تنول اعجابكم. هي بصراحة عجباني، واتمنى كمان ان هي تعجبكم وتحبوها زي ما انا حبيتها. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم فيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي وفكرة جديدة من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.